ناري فين ما كنعدو في شي بلاصة كيزير ليا على ترمتي. شوية بدا كيحيد سروالو وانا نزعم على داك الشيء. حليت ليه السلسلة ديال السروال، ناري ديالو ما عرفت منين نبدا ليه. بقينا واقفين كنتلحسو باللسان، انا دايرة يدي على ديالو كنحكو ليه بشوية، ما قدرش يصبر، دورني وهبط ليا سروالي وهز ليا واحد الرجل بيديه ويديه اخرى على ديالي كيلعب فيه، وانا كتشعل فيا العافية. اكثرية فاش كيقيسني في ديك المنطقة اللي الفوق، واو عينيا كيتقلبوا وكنتنهد 60 مرة في الدقيقة، كنهوت صلاح بركة وهو ما كاينش كيورهك وانا كنهوت. بغيت نحيد ليه يدو، هو كيقول لي سكاي خليني نشعلك، ورجلي شادها الفوق ما نقدرش نحركها. بديت كنطلبو باش يطلق ليا ديك البلاصة اللي مورك لي فيها، عاد طلقني. جريتو لعندي وبالشمل فمو وهمست ليه في ودني باش يتبعني. بقيت غادا وهو تبعني من اللور، ماشي لخاطره حيت جراه من ديالو، حتى وصلنا للبيت وطلعت فوق الناموسيه وحليت ليه فخادي على حر جهدي، وانا كنت هو باغا غير امتى يخشيه، ولكن هو قال لي لا نوضي نصيه. خليته واقف وانا جلست على الكابيه، جبته لعندي كنت حتى انا كنعذبو.